هل تساءلت من قبل كيف يبدو صوت الله عز وجل؟ قبل أن نبدأ أتحداك أن تضع لايك وتستغفر ربك في التعليقات، واعلم أن أصابعك شاهدة عليك يوم القيامة. عندما كلم الله موسى عليه السلام سأله موسى: هل هذا صوت الله الحقيقي أم لا؟ فأخبره الله تعالى أن هذا ليس صوته الحقيقي، وقال له: لو أنك سمعت صوتي لم تكن شيئا أي ستختفي. كأنك لم تكن عندما وصف موسى صوت الله قال يشبه صوت البرق الشديد. وفي وصف الملائكة أيضا قالوا: عندما نسمع صوت الله يغمى علينا عدن جبريل وميكائيل. وقالوا إنه يشبه صوت السلسلة على الصفوان، أي على أرض ناعمة أنشرها بقدر حبك لرسول الله.